ازيكم عاملين ايه؟ انا زياد وده الجزء الخامس من اعبث واسوأ افلام في تاريخ السينما المصريه بعنوان ايه القرف ده؟ اول الافلام اللي هنتكلم عنها النهارده هو فيلم ويزي سكول من بطوله الممثله القديره ويزي. المهم ان الفيلم كله قايم على التنمر من اول ويزي لحد القزم اللي كان في الفيلم. المشكله الاكبر اللي فاكرين ان ده بيضحك، يعني حاجه في قمه الرخص حرفيا. ولو جينا ناحيه الافيهات هو مفيش بصراحه، الفيلم مليان افيهات بس من غير نتائج. يا خريجة كبريهات شارع الهرم. شارع الهرم الوزارة اتخرب. ده انا كنت مدير عام. مدير عام ولا مدير غيرك؟ ايه الكنب ده كله؟ هو طلع دكتور كنب ولا ايه؟ ضحك، لقيته الضحك يا جماعه، والنبي اللي يلاقي الضحك يا جماعه والنبي يبعتوا لنا. ده ركبت منه زليه. ايه؟ اركب بوجيه. لو هو ليه نب انا ليا ضب. يا عم دمك تقيل. والفيلم التاني معانا هو فيلم اشرف حرامي من بطوله تامر عبد المنعم. واحب اقول لك ان ايرادات الفيلم تقريبا ما تخطيش ال 10000 جنيه. تقريبا هدف الفيلم انه يفقد للمشاهد قدرته على الانجاب. اكيد الفيلم ده متمول من الماسونيه. يا عم دمك تقيل. المسلم هو يا باشا. افريقيا. كاس افريقيا. ايوه والكاس دي هتبقى موجوده تحت. تمام سيادة. طب الحفله دي نخشها ازاي؟ بدعوات ساعات. بدعوات ساعتي؟ ايوه. يا رب. ايه القرف ده؟ او نيجي للفيلم اللي بعده وهو حياتي متبهدله. الفيلم ده مثال حي اللي ماسك كاركتر شبه ناجح بيتم هك عرضه حرفيا. يعني انا متفاهم انك عايز تعمل شخصيه تتح تاني عشان كلت مع الناس شويه، بس تعمل شخصيه تتح بنفس البيئه اللي كان محيط بيها، مش تحطه لي في بيئه تانيه ومطلوب مننا اننا نتقبله. الفيلم التاني معانا هو فيلم فص ملح وداخ. الفيلم ده سيء جدا لدرجه انك مش هتقدر تستحمل انك تتفرج عليه نص ساعه اصلا. افيهات عمرو عبد الجليل في الفيلم ده بالذات لا تحتمل، ده غير القصه اللي مش مفهومه وغير الساوند افكت اللي مش في مكانها اصلا. الفيلم الثالث معانا هو فيلم جواز توكسيك من بطوله بيومي فؤاد ومحمد انور وليلى علوي. الفيلم ده حرفيا مقرف بشكل كبير جدا، ده غير افيهاته التقليديه والحلقات اللي فيه بشكل مبالغ، ده غير تمثيل تامر هجرس في الفيلم فظيع بشكل بشع. الفيلم اللي بعده فيلم مرعي البريمو، فيلم سيء جدا، مفيش قصه. هنيدي دمه تقيل بشكل صعب. غادة عادل في الفيلم سيئه جدا، واعتقد ان نبيل الجميل كان هين عنه جدا. الفيلم اللي بعده فيلم اخر ضيف في مصر من بطوله محمد رمضان. افيهات مفيش، قصه مفيش، حتى الحكمه اللي في الفيلم كانت طفوليه بشكل صعب. الفيلم ده بيخاطب فئه ال5 سنين وانت نازل مبدئيا. نروح بقى للفيلم الثاني وهو مهم في فيلم قديم. الفيلم ده من اكتر الاعمال اللي لما تتفرج عليها بتحس ان محدش كان مقتنع بيها، لا المخرج ولا الممثلين ولا حتى المؤلف. القصه غريبه ومشتته والاخراج ضعيف جدا والتمثيل متكلف كانك بتتفرج على بروفا مش على فيلم. ده غير النهايه اللي فعلا ملهاش اي معنى، تحس انهم خلصوا التصوير ومفيش وقت فكتبوا نهايه سريعه وخلاص. والكارثه الاكبر ان الممثل ادوارد بنفسه طلع بعد كده وقال ان الفيلم ده من اسوأ حاجه عملها في حياته. يعني تخيل ممثل يقول كده على فيلم وهو بطل الرئيسي، ده دليل ان حتى اللي شاركوا فيه عارفين انه كان غلطه مش المفروض تحصل. الفيلم كله تحسه انه تجربه فاشله. نيجي بقى للفيلم الاخير وهو فيلم اخر كلام، وده بقى فيلم من النوع اللي بيحاول يعمل دراما بس في الاخر بيطلع كوميدي غير مقصود. القصه بتحكي عن اب بيمنع بنته انها تغني، فهي من وراه بتحاول تحقق حلمها وتدخل عالم الفن، بس لما بيعرف بيتحول الفيلم فجاه لدراما غريبه جدا. الاب بيحاول يضربها بالنار والطلقه بتيجي في اختها، وبعدين بيكتشف ان كل ده كان حلم. يعني من الاخر الفيلم كله كان حلم. يعني حتى يا عم دي فيديوهات التيك توك فيها قصه اوضح من كده. اللي مضايقني في النوع ده من الافلام انك بتحس انهم عندهم فكره ممكن تبقى حلوه بس التنفيذ سيء جدا. يعني حتى لو عندك فنانين كويسين لما السيناريو يكون ضعيف والمخرج مش مركز النتيجه لازم تبقى فيلم ميت من اول مشهد. وطبعا الانتاج هنا ممكن يكون من نصيب السبكي، وكنا بنتكلم عن سلسله افلام معموله بنفس القالب. في النهايه دي كانت مجموعه من الافلام اللي فعلا ممكن نقول انها اهانه للسينما المصريه، مش لان فيها ممثلين وحشين لكن لان مفيش اهتمام بالتفاصيل ولا احترام لعقل المشاهد اللي رايح يدفع تذكره ويتفرج على حاجه المفروض تبقى فن مش هزار. بس كده ده كان الفيديو بتاعنا. ما تنساش تعمل لايك واشترك في القناه وتفعل زر الجرس، عايزين نوصل 2000 مشترك في اسرع وقت. وما تنساش كمان تدعي لاهلنا في غزه والسودان ربنا ينصرهم ويخفف عنهم. اشوفكم الفيديو الجاي، السلام عليكم. ايجابي. انا وهي ندمانين على فيلمنا معانا. معانا حلوه مش. طب يعني ليه انت ندمان ليه؟ طب قبلت ليه الفيلم وانت ندمت عليه؟ هو انا ما كنتش بطل الفيلم ومش هقول برضو لحد النهارده ان انا بطل الفيلم. يسرى الفنانه الكبيره يسرى وكان عمرو سعد، وانا كنت عامل صاحبه في الفيلم. وبعدين فجأة الحاج محمد الصبحي قال لي يسرى اعتذرت وعمرو اعتذر، انا عايزك انت تعمل دور ده. قلت له مهم فيلم قديم. هو الفيلم ده اسوأ فيلم عملته 11 يوم
عملته في 11 يوم 11 يوم. ايه ده سجل فيلم رقم قصير ده 5 ايام في فوق سطوح 5 ايام في الحاره، يوم في الفيلا. ما بتحبوش عشان هو الصور في 11 يوم يعني ولا لا طلع مستني 11 يوم طبعا. اخراج محمد السبكي اساسا هيطلع ايه الفيلم يعني مش انا اشتغلت مع احمد السبكي بصراحه احلى فيلمين عملهم في حياته، بلطيه العايمه كباريه ده حقيقة. سواد يا بلطيه. ايوه وخدت عليه جوائز